يا الله يا الله يا متكبر يا سبحان يا سبحان يا الله لا إله إلا الله صل على النبي يا الله يا متكبر يا سبحان يا سبحان يا الله يا الله يا الله يا خالق يا سبحان يا سبحان يا الله لا إله إلا الله صل على النبي يا الله يا سبحان